وللشاعر المخول المعين والظريف والتالد في مجال الأدب الشهير المختار بن محمد اليدالي الشمسوي في مدح الشريف محمد الأمين وعبد الودود بتاريخ 1367 هجرية. إن مدح الشريف رمز الكمال في مجال القريض رحب المجال، فهو حال بحاله كل حال وهو عال بمنهج للمعالي. إن آل النبي آل قصي، إن آل النبي در لآلي، فإذا ما مدحتهم لست بدعا فإليهم يشد كل الرحال. ولتطريز كل شعر رقيق وبيان مدبج بمقالي، آل عبد الودود جادوا وجدوا بقلوب جياشة للنوال. والأمين الأمين قد نال صيتا في جميع البلاد صعب المنال، من أبيه نال العلا وعطاء لجزيل النوال قبل السؤال. هم رجال بكل لفظ ومعنى عندما نستشف معنى الرجال، في بني أبناء السباع بدور وأسود في الحرب يوم النزال. لست أحصي مآذرا قد حووها، إن عد الرمال عين المحال، ولكم كبدوا العدو دمارا بسيوف بتارة ونبال. لست أحصي مآذرا قد حووها، إن عد الرمال عين المحال، ولكم كبدوا العدو دمارا بسيوف بتارة ونبال. وشجاع يفلق الهام فورا وهزبر قرع وهزبر قرم وراء وكالي، ولكم أنجبوا زعيما عظيما ما له في زمانه من مثال. ونداهم جار على كل جار بسخاء بلا مثال مثالي، ولكم أحرزوا مفاخر جلت باجتناب موفق وامتثال، واعتناق لكل نهج مصيب وكفاح لترهات الضلال. وبعرض يصان بين البرايا مع عرض مفرق ومذال، ومجيد وعالم وكريم وحليم ومن مقيم الليالي، وأديب ومنفق ذي صلاة وزكاة وعبقري وتالي. يقتدي بالجدود في كل مجد شاربا من ذلك العين بالزلال. يقتدي بالجدود في كل مجد شاربا من ذاك المعين الزلال. رب زدهم وحطهم بأمان يا مجيب الدعاء يا ذا الجلال. وعلى جدهم صلاة سلام بشمول لصحبه والآل.